الترجي الأصالة، الترجي تاريخ، الترجي العراقة، الترجي جذور والمواهب والرموز والألقاب والصولات والجولات في لعبة كرة اليد وفي مختلف الرياضات. فريق الترجي اسم كبير وماركة مسجلة طبعا على المستوى المحلي وكذلك على المستوى العربي والقاري. كرة ترجية من جديد، المحاولة عن طريق اللعب السم الجبالي لكن الخطأ، وكرة رمية حرة 9 امتار مخالفة 9 امتار لفريق الترجي. عبد الحق مرة أخرى يلعب مليح لسقيه، وهدف آخر، هدف آخر لفريق الترجي الرابع. يلعب مليح على سقيه طبعا، مراوغ ماهر بارع. عبد الحق بن صالح قال فجوة منذ قليل طبعا امام دفاع بعت بن خيار، خلى المساحة، اعطاه الاسباس لعبد الحق بن صالح للمرور ثم العبور، وهدف رابع للمكشخة للحمراء والصفراء. كرة تعود للبعث الرياضي بن خيار، كرة من يوسف الشتيوي، ترجع له الكرة من جديد عن طريق اللاعب بلال حمام. يوسف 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 والحارس يتصدى، حارس الترجي الرياضي التونسي. كرة من جديد وتصويبة من اللاعب المرغلي لكن تعود من الحارس القرم مليح. التراجيكتوار نتاع التصويبة الأخيرة للاعب الترجي أشرف المرغلي. بلال حمام، بلال هو منسق اللعب. كرة من بن زيد اليساري، تصويبة بعيدة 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 من اللاعب محمد أمين زيد. تعود لفريق الترجي وبسرعة، وهدف، هدف رابع لفريق الترجي الرياضي التونسي. اللعب السريع 97 يدون غسان التومي على 5 أهداف الترجي، 5-5 في 10 دقائق لعب من زمن الشوط الأول. طبعا السرعة في بناء الهجمة لفريق الترجي، سلاح السرعة، سلاح المباغتة على هذه اللحظات في شوط أول. إلى حد الآن الند للند، فريق بعث بن خيار أمام الترجي. على فكرة في إطار البطولة هذا الموسم لقاء ذهاب الترجي التونسي لنا في قاعة الزباوي كان انتصر بشق الأنفس بصعوبة بالغة أمام بعث بن خيار في البطولة الوطنية في نوفمبر 2022 31-30. طبعا فريق الترجي نجوم خالدة في الأذهان والتصويب على البار. كرة على العارضة تعود لفريق بعث بن خيار. الهجمة المنظمة بهدوء يحاول يلعب فريق بعث بن خيار هذه الهجمة، قلت نجوم خالدة في الأذهان عبر التاريخ لفريق الترجي. فريق الترجي على سبيل الذكر الحصر طبعا منير الجليلي المرحوم، منصف سبيس، فوزي سبابتي، حبيبي أغوتا، خالد عاشور، فوزي القصوري، كريم الزغواني، محمد مادي، عصام تاج، هيكل مقنم، وسام حمام، والأمثلة عديدة لرموز وأجيال عبر تاريخ حافل لفريق الترجي في كرة اليد.